السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنقدم لكم واحد المخنفر بطريقة سهلة مهلة. تابعوا معايا المقادير، غتلقاوها مكتوبة في الفيديو كيف ما كتشوفوا معنا في الصورة. غنخلطوا كلشي في مولينيكس. من بعد ما كنخلطوهم مزيان كنزيدو معلقه الخل هي الاخرى، وكنديروا الخليط ديالنا في واحد الاناء وكنخليوه حتى كيتضاعف الحجم ديالو. كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندير الخليط ديالي في اناء، نديرو في باسينه وغندير ليه السلوفان، نخليه تيضاعف الحجم ديالو ويخمر. من بعد غادي ناخد مقلة ديال الطفال خاصة بالبغرير، وغادي ندهنها بالزيت كما كتشوفوا معايا. من بعد ما خمر ناخذ مقيله ندهنها بالزيت، حدايا الزيت غادي ندهنها بشوية الزيت، وغادي ندير العجين، نصب العجين ما كتشوفوا معايا. طريقه سهلة ماهله، كيجي بحال البغرير، غير هو كيطيب من جوج جوايه. بعد ما كطيب الجهة الاولانية كنقلبو الجهة الثانية، وكنبقاو مستمرين حتى كنكملو العجين ديالنا كيف ما كتشوفوا معايا. بهاد الطريقة هادي كيجي رائع، والمذاق ما نعاودش لكم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.